هذا سميرة كيتشن، وأقدم لكم أحلى وألذ الوصفات، أرجو نال إعجابكم. برنامجنا اليوم راح أسوي لكم وصفة تحضير قص اللحم بدون استعمال ماكنة القص. There will be a recap in English by end of this episode. لا تنسون أن تشتركون في قناتي حتى يوصلكم كل ما هو جديد من وصفاتنا في الأسابيع القادمة. To purchase my cookbooks, Treasured Middle Eastern Cookbook, مختارات من فنون الطبخ, a baking journey. You can email me to order directly from me schola11@yahoo.com or you can order from amazon.com. رح نبدي بأول شيء تتبيل اللحم. هنا تشوفون عندنا قطع لحم اللي تكون مقصوصة رقيقة كلش. طبعا القصاب قص لي هذه تكون رقيقة بهالرقة. طبعا مش قد ما تكون رقيقة كل ما أحسن. وإذا ما عندكم مثلا إذا ما عندكم أحد يقص لكم إياها تاخذون قطعة لحم تخلوها بالفريزر تقريبا لمدة ساعة إلى ساعتين حتى بسهولة تقدرون تقصوها إلى شرائح رقيقة. كل ما تكون باردة أو حتى إذا تكون مفرزنة منها شوية تكون بسهولة حتى تقدرون تقصوها إلى شرائح رقيقة كلش. هنا أنا عندي أول شيء راح أخلط بهارات القص اللي طبعا إحنا سويناها. وعندي اللينك لحلقة البهارات راح أخلي لكم إياها بصندوق الوصف. وراح أخلط وياها الملح أتأكد بأنه تنخلط كل زين الملح ويا البهارات. وهنا أنا عندي زيت الزيتون ويا الخل. هنا أنا عندي كيس نايلون خليته في إناء مثل هذا حتى نصف هذه الشرائح كلها وحدة فوق الأخرى وحتى تتبل بالكيس يكون أكثر بسهولة تتبل بطريقة صحيحة وكلش تكون متساوية همينة. هنا أنا راح نبدي ناخذ قطعة من اللحم هذه. تشوفون اللحم بيه شوية دهن حتى ما يكون يابس. القص لازم شوية يكون بيه دهن. راح غمسناها بالخليط مع الخل وزيت الزيتون وراح نرش عليه البهارات ويا الملح. راح نتبل كل هذه القطع بنفس الطريقة. تبلنا قطع اللحم كلها ويا البهارات وخليط الخل مع الزيت. بس راح نسد الكيس كل الزين نتأكد بأنه ما بيه أي هواء حتى تتبل بطريقة صحيحة. راح نسد الكيس وراح نتركه بالثلاجة لمدة 6 إلى 8 ساعات حتى تقدرون تسووه قبل يوم أو يومين حتى يتبل بطريقة صحيحة كلش. طبعا هنا إذا للناس اللي ما عندهم ماكينة مال قص طبعا هنا عندنا طريقة كلش سهلة يا بصراحة وراح تنطينا تقريبا 90% نفس النتيجة إذا كان مطبوخ هذا القص بماكينة القص. هنا أنا عندي 3 شياش مال دكة اللي هي طبعا طويلة شوية وخليتها هنا تفلينا إياها اللي يستعملوها اللي يسوون ورد. أخذت الشيش وراح خليناه بهذا حتى بس تقعد يجي كل الزين. عندنا 3 راح يشكلنا مثل مثلث. أول شيء راح نبدي طبعا نخلي قطعة فويل حتى نضيف اللحم. يكون على الفويل ما يكون على الفلينة اللي موجودة هنا. راح نبدي أول شيء نشكل هذا المثلث بقطعة. تشوفون البصل إيش قد ما يكون حجمه كبير طبعا كل ما يكون أسهل إلنا حتى نشكل هذا المثلث اللي إحنا نريده. هنا راح نخليه بوحدة من الزوايا. راح نخليه بالزاوية الأخرى والزاوية الثالثة. راح ننزله إلى الأسفل وراح نبدي
بإضافة اللحم. راح نشكله بنفس الطريقة، 3 من الأطراف. راح ننزل اللحم، نكور طبقة. شوفوا حاولت حتى أقص هذه الشرايح على شكل مثلث، لأنه إحنا عندنا المثلث اللي نريد يشكل لنا مثل ترتيب الماكينة. هسه راح نضيف قطعة من اللي بيناتها، تقريبا كل 5-6 قطع نخلي لها قطعة حتى تنطي نكهة كلش طيبة. نصفي هيجي. وهاي عندنا آخر قطعة لحم راح نشكلها. راح نخلي قطعة اللية والبصل لا يطبخ. راح نخلي البصل بهالطريقة. هسه اللحم كله صفيناه وحاضرية حتى نبدي نطبخه بالأوفن. هسه تشوفون شلون شكلنا شيش القص كله بهذه الطريقة. راح نخليه على صينية مثل هذه أو بايركس مثل هذا، حتى من طبعا بهذه الطريقة ما راح نطبخه بالفرن لأنه ما يكون عمودي، فراح طبعا كل السوائل مالته والدهن واللية طبعا شوية راح تنطي محلول بالصينية هذه، فنحاول أن نستعمل هذا نضيفه فوقه حتى ينطينا نكهة كلش طيبة. هسه القص حاضرية حتى نبدي نشويه بالفرن. حمينا الفرن 500، لازم يكون حرارة كلش عالية. راح نطبخ شيش القص بالأوفن أول شي لمدة تقريبا 25 دقيقة إلى 30 دقيقة، وبعدين نقلبه ونطبخه من الجهة الأخرى. وطبعا خلال الطبخ مالته راح ينزل هذا المحلول من عنده، راح ناخذه ونديره فوقه حتى ينطينا هذا الطعم مال الدهن وحتى ينطبخ بطريقة متساوية. طبخنا القص من الجهة الأولى تقريبا لمدة 20 دقيقة طول، وهسه راح ناخذه ونقلبه من الجهة الثانية. راح نطبخه لمدة 10 إلى 12 دقيقة أخرى من الجهة الأخرى. انطبخ من الجهتين. هذا الشيش وخليه على قطعة فويل. هذا الجوز كله فوقه. نلفه كل الزين. احنا نتركه لمدة 20 إلى 30 دقيقة قبل ما نقصه حتى يكون سهل إلنا حتى نقصه. هسه راح نبدي بتحضير الصوص أو الترتور اللي يسموه، أو صوص الراشي أو الطحينة. هنا أنا عندي راشي راح أخليه بناء مثل هذا.
وإله راح أضيف عصير الحامض، راح أضيف الملح، الثوم، وراح أبرش قشر الليمون همينة يعطي نكهة أكثر طيبة. راح نضيف قليل من المي الدافي، ربع كوب إلى نصف كوب حسب طبعا السخن اللي انتو تردون. الصوص حاضرية، شوفون شلون ثخين. ولما تركنا القص حتى يبرد شوية ويرتاح قبل ما نبدي نقصه، صوص حاضرية حتى نقصه. هسه راح نبدي بقص القص هذا كله بهالطريقة، لازم يكون رقيق كلش. طبعا ريحته لدرجة طيبة. من نوصل لهالمرحلة راح ناخذ واحد من الشيش إذا تشوفون بصعوبة راح ينقص، تقدرون تخلوه على التختة وتستمرون بالقص. منظره كلش حلو، ريحته كلش طيبة، وما يفرق هواية عن إذا طبختوه بماكنة القص راح يطلع تقريبا نفس الشيء كلش طيب. وطبعا أنا عندي حلقة من الحلقات مسجلتها مستعملة ماكنة القص وراح أخلي لكم اللينك إلها، بس هذه الطريقة هواية أسهل وما تحتاجون الماكنة. أشكركم شكر جزيل متابعتكم برنامجنا اليوم سميرة كيتشن. برنامجنا اليوم سوينا قص اللحم بدون استعمال ماكنة القص، طبعا طريقة كلش مميزة وسهلة التحضير وراح يطلع كلش طيب وراح يعجبكم إن شاء الله. وقدمنا طبعا القص مع هذه الأشياء، مع الترتور، مع الخضرة، مع الطرشي، ومع الصمون اللي سويناه إحنا في الحلقات السابقة. إن شاء الله نشوفكم في حلقات قادمة مع وصفات لذ وأطيب. لا تنسون أن تشتركون في قناتي سميرة كيتشن حتى يوصلكم كل ما هو جديد من وصفاتي. Subscribe to my YouTube channel, like my videos, follow me on Instagram and Facebook, and إن شاء الله نشوفكم في حلقات قادمة. Recap for today's episode: we made beef shawarma without using the gyros machine. Of course, it's a lot easier and not everyone has the machine, even though I have an episode that I did use the machine. I have one, but this is another way of making the shawarma. We marinated the beef that was cut into thin slices with some spices, which is shawarma spices that we made in a previous show, and with some salt
and we dipped each piece in a mixture of vinegar and olive oil. We stacked them up. We marinated the whole thing for about 6 to 8 hours, and you can also marinate them overnight. And then we stack the beef slices, the marinated beef slices, on top of a piece of onion, using 3 metal skewers. And of course you see how we had the skewers into florist form. That was easy for us to form a triangle. We stack the meat with some lard and some onion all the way until we finish using all of them, and then we we roasted in the oven for 500 degrees temperature for about 20-25 minutes on one side. We flipped it and cooked it on the other side, and then we wrapped it with some foil, let it cool for a little bit, and then we carved it into thin slices. And we are serving it with the samoon, the buns that we made previous show, and then with some vegetables and some torshi, and it's a really good dinner to have.